اول شيء 5 بعدين 0 بعدين 0. اول تعال شوي بس رح اقول لك شغله، ما بدك تحكي مع المتابعين معناتها ما بدك متابعين انت. اتفضل لعندهم شوي. هلا التحدي، ادم شو قال لي؟ قال لي بده يطلع بالاسانسير يرجع على غرفته. ادم بالطابق الخامس. قام انا شو قال لي ادم؟ انا ما بخاف بفوت على الاسانسير، بكبس على الخامس وبطلع. قلت له بركي يا ادم انقطعت كهرباء وطفل المصعد الاسانسير، شو بيصير؟ معناتها هذا الامر خطير صح؟ طيب نطلع الدرج. حطلع على الدرج. شو حنعمل هون؟ الغرف هي 204. 204، انت 204. ايه بدك تضل طالع. ماما ماما انا اقول لك شو اللي فوق 5 و0 و9. okay، كل ما تطلع على درج روحي حبيبي، كل ما تطلع على درج طلع هون على الرقم، رح يصير 304 404، بس تصير 504 يعني صرت بالطابق الخامس. okay حنبلش التحدي. بس توصل لفوق اتصل فيني موبايل أصالة اللي وصلت بكون نجح التحدي. بس اوعك تطلع بالمصعد بمكان لحالك، ممكن تنقطع الكهرباء، ممكن يطلع لك حدا غرباء يخطفوك، بنوب مو امان انك تروح. ما تفكر حالك اذا قاعد باوتيل يعني الوضع امين، انت لسه عمرك 5 سنين ونص، يعني ممنوع نتجول لحالنا بدون ما يكون معنا حدا كبير. في بدها تضب لي اغراضي. okay فانا هلا رح استناك هون، وكل طابق حاسمع صوتك. بس توصل لفوق شو بصير؟ دق لي من موبايل أصالة. اوعك بحياتك تطلع بالاسانسير لحالك، اوعك. okay؟ يعني اذا طلعت درجة ودرجة يمكن يطلع حدا يخطفني. انا واقفة هون، في كاميرات بالاوتيل، بس بالاسانسير وانت مالك قايل لحدا، ما حدا بيعرف وينك، مشكلة. وانا خبرت أصالة رح تستناك على الطابق فوق. okay؟ يلا. قولي لها. يلا، شو اقول لك؟ قولي لها. لمين؟ انه تصير على الطابق 4. 4. okay. لا لا ما تصير هاي ثالث. يلا اطلع، عم بسمع صوتك. انا اتصل please برورو الا تلاقي له على الطابق الرابع، عم نعمل تحدي للقناة. يلا اتصل برورو. يلا. إذا شوبت، لأنه أصلا شوب ما بعرف ليش لابس جاكيت، فيك تشلحه. يلا هون شو صار مكتوب عندك فوق؟ 3 0 4. صحيح، معناتها لسه بقيان لك كم طابق؟ يلا جو، بس توصل طمني. I love you. خايف؟ عالثالث، استنى. قولي له. ايه. قولي له لبابا. انه ينادي الرورو ويصير رورو بتصير بالطابق الثالث. طب استنى دقيقة حتطلع معك فيفي. أحسن تخاف، أحسن ما تكون شجاع ويخطف لي إياك شي حدا. بخير. شجاع ونص. شجاع ونص أنت؟ ما دخل، مو يعني تكون شجاع يعني تتعرض حالك للخطر. يلا فيفي تعالي take آدم. No. Yes. خلص she's gonna go with you. She will come back. يلا لا لا بال elevator تعال، حرام بتتعب بعدين. لا. بدك تطلع بالدرج؟ okay يلا. Come back. Okay.